إذا نبداو الدرس الثاني ميكانيك. السلام عليكم، سعيد باللقاء معكم من جديد في هذا الدرس الثاني من الميكانيك مستوى الثانية بكالوريا علمية. اذا بعد ما شفنا لي لوا دو نيوتن اللي غادي نبداو نشوفوا واحد السلسله ديال الدروس اللي هي تطبيقيه ديال هاد لي لوا دو نيوتن. واول درس هو شيت فيرتيكال دان سوليد. فهاد الدرس هذا غادي نشوفوا هاد النقط هادو اللي هما فورس دو بيزونتور، فورس اكزيرسي بار ان فلويد سور ان سوليد. مثلا الا درنا واحد الكره ولحناها في واحد السائل مثلا، وغادي نشوفوا بطبيعه الحال بوسي دارشيميد. غادي نذكروا بوسي دارشيميد اللي شفنا في الجدع المشترك، الفورس دو فروتمون. وغادي نشوفوا بيان سور شيت فيرتيكال، يعني غادي نديروا ليتود تيوريك l'équation différentielle et tout. Donc, l'équation différentielle, les grandeurs qui caractérisent le mouvement. On va faire la résolution par une méthode qui s'appelle la méthode d'Euler. Ou à la fin, on verra chute verticale libre. وغادي نشوفوا bien sûr définition et équation horaire ديال هذا الموفمون. اذا نبداو على بركه الله. قبل ذلك انا كنشكر التفاعل ديالكم مع الفيديو السابق، وفي نفس الوقت كندعوكم ايضا لتشجيع هذه القناه يعني بالتعريف بها ودعوه الاصدقاء الاشتراك لكي تعم الفائده، ولكي يعني لكي نستمر وتستمر القناه في إعطاء هذه الدروس. إذا نبداو على بركة الله. Chute verticale d'un solide. Force de pesanteur terrestre. Le poids d'un objet, donc ça vous connaissez, donc le poids c'est une force qui s'écrit sous cette forme-là. P est égal à M fois G. G c'est le champ de pesanteur terrestre. Donc فاش تكون عندنا لا تير راه خصكم تعرفوا، واخا ما كنشوفوش هذه القضيه ولكن راه كاين واحد الشون اللي كيجذب الاجسام لمركز الارض، تسمى لو شون واحد الحقل هذا حقل بحال الحقل المغناطيسي. اذا هذا عقل تيجر الاجسام نحو مركز الارض. الكارactéristique ديال هذا الفيكتور جي، لو سونس توجور vers le centre de la terre, la direction verticale, où l'intensité c'est égal à P sur M, avec P c'est en newton, donc ça va être l'unité de G, ça va être newton par kilogramme. Après on verra que G c'est une accélération, donc يمكن لينا نديروا لها l'unité ديالها c'est 1 mètre par seconde au carré. Au voisinage de la terre, le champ de pesanteur est uniforme. Donc حدا الارض تقريبا تيكون constant. Force exercée par un fluide sur un solide en mouvement. Donc on va rappeler le poussée d'Archimède. Qu'est-ce que ça veut dire poussée d'Archimède? C'est la force de contact sur la surface émergée d'un solide dans un fluide. Donc فاش يكون عندك مثلا solide وكديرو في واحد الفلويد مثلا على هذا الشكل هذا، vous allez voir. اذا تتكون عندنا واحد لا فورس دو كونتاكت. هاد لا فورس دو كونتاكت ما بين ليكيد وما بين السوليد كنسميوها بوسي d'Archimède. D'accord. وهي une force de contact puisque هذاك l'action subie sur le solide de la part du liquide c'est en contact. ولكن هنايا عندنا انه ماشي بونكتويال، هذا الكونتاكت ماشي موضعي، هو كونتاكت يعني sur toute هاد لا سيرفاس. دونك فاش يكون هذاك السوليد ايميرجي لداخل، هاد القضيه راكم تنظن غادي تذكروها لان شفتوها في الجدول المشترك، تيكون عندي هذاك البوان دو كونتاكت اللي قال لو سيرفاس، كناخذوا البوان دو كونتاكت هو المركز الثقل ديال هذاك الجسم، فهمتي. ودائما كناخذوا الا كان مثلا النص ايميرجي والنص لا، كناخذوا المركز الثقل ديال الجزء اللي هو ايميرجي اللي هو داخل في الليكيد. نتمنى هذه المساله تكون واضحه. الكاركتيرستيك ديال هاد لا فورس كيما شفنا الكاركتيرستيك ديال لو بوا، اذا ثاني نفس الشيء الكاركتيرستيك ديال البوا. دونك غنشوفوا هنا الكاركتيرستيك ديال بوسي d'Archimède. لا ديريكسيون فيرتيكال، داكور، فيرتيكال بحال لو بوا، لاحظوا لو بوا تو فيرتيكال. لو سونس فيغ لو هو، دونك العكس ديال لو بوا فيغ لو هو. وهاد لانتونسيتي متعلقه بمجموعه ديال الاشياء.
اولا بالحجم، داك الحجم اللي دخلت واش كبير ولا صغير، دونك الفورس سافا بروبورسيون. ثانيا بالجي، لا هذيك سميتها هذاك الشون، لو موديل ديال الشون دي بيزونتور، سا ديبون على البوزيسيون فين كاينه، واش انا جو سوي او ماروك ou bien en France ولا فوق الجبل ولا كذا. دونك الجي ça varie d'un point à l'autre. ou bien sûr et ça dépend ديال هذاك لو ليكيد اللي غادي يدير لاكسيون. داكور، دونك ça c'est la masse volumique du fluide. فلويد مثلا لو، مثلا الويل، مثلا شي حاجه. فوالا l'unité bien sûr هذا الفوليوم متر كوب، لا ماس فوليوم كيلوغرام بار متر كوب. هادو لي زونيتي انترناسيونال. باش تكون هذه بالنيوتن ضروري هادو خصني نديرهم بلي زونيتي انترناسيونال، سينو راه صافي. واش جي قلنا سي نيوتن بار كيلوغرام. اون فوا كندير هاد لي زونيتي اوتوماتيكمون اف ا غادي تكون بالنيوتن. داكور، كيمكن لينا نبوزيو مثلا هاد غو اف فوا في غنسميوها لا ماس دو فلويد، لا ماس دو فلويد كي ايتي ديبلاسي. لحقاش لاحظوا هنا دوك كان لو فلويد بخير كوم سا، اون فوا دخلت هذاك داك السوليد، وقع واحد الديبلاسمون ديال الليكيد من هنا لهنا. دونك هذا ساعتني واحد الحجم، هذاك الحجم كنضربو في غو اف تنحصل على لا ماس دو فلويد كي ايتي ديبلاسي. وبطبيعه الحال اف ا و جي غيكون عندهم السونس اوبوزي، بويسك جي غادي تكون فيغ لو با و هاد اف ا غادي يكون فيغ لو السونس ديال فورس دو فروتمون فلويد. دابا خصكم تعرفوا هاد القضيه ديال الفروتمون راه مرتبطه بالحركه. راه الا كان الجسم واقف راه ما كاين لا فروتمون لا والو. الا كان الجسم واقف ما كتكونش الفروتمون. اذا متى تتبدا هاد الفورس دو فروتمون كتبدا هادو بالنسبه لاف ا و بي ديما كاينين، ولكن هاد الفورس دو فروتمون اتونسيون هاد الفورس دو فروتمون راها تتكون ملي كيكون الجسم في حركه. ديك الساعه تنمكن لينا نتكلموا على فورس دو فروتمون. داكوغ، والدليل ديالك غادي نشوفوا باغ لا سويت بان اف راها كا فوا في ان. الا كانت الفيتيس نول لا فورس غادي تكون. دونك الا خدينا واحد السوليد وحنا نلوحوه في الليكيد بحال هكا، الحنا غيبدا يتحرك. داكوغ، غيبدا يتحرك. دونك بدا يتحرك، دونك غادي يظهر اون بليس دو بي اف ا غادي تبان واحد لا فورس اللي هي اف ا. هنا في هذه الحاله راه الجسم راه نازل، ولكن راه ممكن مثلا الا كان صاعد راه غادي تكون هاد اف غادي تكون العكس، لان دائما هي كتكون عكس لا فيتيس. Donc voilà, donc, le point d'action, centre d'inertie, puisque c'est à l'intérieur. Toujours, فاش تكون عندي force اللي هي qui n'est pas ponctuelle, une force surfacique ولا دائما كناخذ ليها المركز الثقل ديالها، السونتر دينيرسي. دونك ديريكسيون كتكون ديريكسيون دو في بيان سور، لا ديريكسيون دو في، ولكن لو سونس سي اوبوزي. خصكم دائما تفرقوا ما بين ديريكسيون و سونس. ديريكسيون هو داك خط تأثير، اما السونس هو المنحى، يعني فين غاديه. تفهمنا؟ l'intensité de la force ça s'écrit de cette forme là avec n est un entier. عندنا دوكا، دونك بيان سور ولا بغينا نكتبوها غادي نكتبو موان كا في ان موان كا، سا سي كوفيسيون دو فروتمون. هذا متعلق بلا فورم ديال السوليد، هذا الكوفيسيون هذا. دونك غادي تكون ليكسبرسيون فيكتوريال سو سيت فورم لا. عندنا دوكا اما ان تيغال ان الا كان دي فيتيس فابل كتكون بروبورسيونيل على الفيتيس، ولا الا كانت لا فيتيس غروند امبورطونت كتكون او كاري موان كا في او كاري. فوالا، دونك لحد الان شنو تعرفنا على القوى، على بي، تعرفنا على البوسيداج سيميتر، تعرفنا على الفورس دو فروتمون. الان غادي ندوزو ليتيود، يعني ليتيود تيوريك باش نديرو باش نشوفوا هاد باش نطبقوا هاد لي فورس هذا. وكما قلت لكم غادي نبداو نطبقوا بيان سور لوا دو نيوتن، يعني الدرس الاول اللي شفنا. اللي ما شافوش يقدر يرجع للقناه، راه كاين في القناه يبحث عليه لوا دو نيوتن غادي يصيبو.
ويحاول يشوف. اذا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون، اذا عندنا هاد الفيغور هادي غادي دونك il y a un mouvement دونك غندير بي اف دي تيغال ام ا le principe fondamental de la dynamique F est égal à M. Donc voilà, figure 1. La B étudiée, donc on va étudier un référentiel terrestre, ou les radins supposés au Galiléen, ou les radins associés à des repères. Donc, اشنو هو الريفيرونسيال؟ هو سي ان روبير غادي نعاود علينا نطرح عليه مجموعه ديال الاسئله في هذه القضيه هذه. اشنو هو ريفيرونسيال؟ هو روبير ديال ليسباس زائد واحد الساعه، واحد لوغلوج اللي كتميزورو بها لو طون، صافي هذا هو، ماشي شي حاجه زعما. دونك هنايا عندنا لاكس اوكا غادي يكون فيغ لو با، هنا درناه اتونسيون، هنا خص الواحد ينتبه، هذا راه فيغ لو با. واللي سيستيم ايتودي هي لا بي، ولي فورس هما هادو. كاين عندي لو بوا، هادو هما البيلون دي فورس. كوا كندير البيلون دي فورس، كاين عندي البوسي دارسيميس بويسك عندي ان ليكيد، وكاين عندي فورس دو فروتمون فلويد، وكندير البي اف دي دوزيام لوا دو نيوتن اللي هو البي اف دي هو هذا. دونك وكنكتب ليكريتور فيكتوريال كوم سا، هنا كنكتبها وكندير لا بروجيكسيون سور كا puisque le mouvement est fait souvent K, donc on dit la projection souvent K. Je peux diviser par la masse de part et d'autre هنا وهنا. إلا قسمت على لا ماس يكون عندي هذا الشكل هذا. داكور؟ دونك هنايا بويسك بي نازلة راه درنا هنا بلوس، داكور؟ بويسك هادي عندي موان، وبويسك كا سور كا، كا هو البرودوي سكالير، المهم تيمشي هاد كا و اج جي سي لاكسيلاسيون. دونك هادي هي ليكواسيون دو موفمون. Donc je peux poser le terme هذا، نسمي هذا كامل نسميه A puisqu'il est constante. نسمي هذا تا هو، je peux poser ça c'est B. و A c'est quoi؟ هي لا ديريفي ديال لا فيتيس. دونك لا ديريفي ديال فيتيس غنصيب هنا واحد ليكواسيون ديفيرونسيال، équation différentielle ديال الموفمون ديال لا بي. Donc pour trouver donc je dois intégrer هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هنا نقدر هاد لو تيرم هذا نجيبو لوطر كوتي، غتولي دي في سو دي تي بلس بي في à la puissance n est égale à 1. Donc c'est une équation différentielle avec seconde membre constante. Donc l'équation différentielle, نقدروا نشوفوهم في المات. Donc d'ailleurs شفنا des équations différentielles اللي درنا مثلا l'électricité. Donc هذه هي l'équation différentielle. هنايا كاين اشكاليه ان عندي v à la puissance n. في الحاله ديال v à la puissance 1 مثلا راه بسيطه، بحال هذاك الشيء اللي في الكتريسيتي تماما. دونك فوالا، دونك اون فا لي غروندو كاركتيرستيك ديال الموفمون. نشوفوا بعدا شنو هما لي غروندو كاركتيرستيك ديال الموفمون. On représente les variations de la vitesse Vg de la B en fonction du temps, on obtient le graphe suivant. دونك فوالا هنا لا باقي نذكر داكشي ديال الكهرباء، راه حتى هنايا عندي واحد الريجيم اللي هو ستاسيونير، وعندي واحد الريجيم فاريابل، فهمتي؟ لي ريجيم يعني باقي متذكرين شي شفناه في الكهرباء. اذا شنو عندي واحد لا فيتيس ليميت كيوصل ليه وعلى ذكر هاد الكراف هذا انا يعني يمكن لكم تشوفوا واحد السيميلاسيون راه درتها، درت واحد الدرس على الشيت سو توت سي فورم، نقدروا ترجعوا ليه تا هو راه كاين في القناه، ويمكن لكم تشوفوا كيفاش تنطراسيو وشنو الحاله ما بين، شنو الفرق ما بين ان انتيغال 1 لو كا ديال ان انتيغال 1 يعني دي فيتيس فيبل، ولو كا دو ان انتيغال 2 فيتيس كرون. الفرق ما كاينش شي فرق كبير، ان فاش تكون انتيغال او هذا تيكون شويه اكثر من هذا. دونك من طبيعه الحال هنايا عندنا هذه هي لا فيتيس ليميت كما قلت، وهنا كيمكن لي نديفيني واحد الطو بحال هذاك الشيء ديال الكهرباء. فوالا ها هو الريجيم ترانزيتوار، ريجيم بيرمانون، اكزاكتومون لا ميم شوز. دونك هادو هما لي غروندو كاركتيرز بحال هكا. هاد لا فيتيس ليميت، لا فيتيس اللي غادي في الاخر غادي تولي كونستانت، وهاد الطو حتى هي سون كونستانت، داكور. دونك هادي كنديرو كوم سا، ولا تنديرو 0.63 باش نصيبو، ولكن ا كونديسيون يكون عندي ان انتيغال 1، كندير 0.63 الا كانت انتيغال، سينو راه جي با لو درو.
la tangente à la courbe au point O, donc il va couper ou le temps. Le calcul de A0, V limite et temps. Donc هنايا باش نكالكولو حنا بغينا نكالكولو دونك غرافيكمون يمكن لينا نعرفو ولكن بالكالكول داكوغ بالكالكول تنجي لاكسيليراسيون انيسيال A0 هي تنعوض التي بزيرو. اذا الا عوضت بزيرو هنايا شنو هي الحاجه اللي كتغير؟ هذه كونستونت هي لا فيتيس، دونك هذه غادي نعوضها بزيرو. بحال هنا كنجي كندير طق تيغال زيرو، تندير هذه زيرو دونك تيولي عندي A0 إيكال A. فوالا دونك هنا فوالا فاش تندير في زيرو خدينا الفيتاس نيل تطير هادي صافي مشات تبقى. دونك لاكسيليراسيون انيسيال هي هاد الكونستونت هادي داكوغ. لا فيتاس ليميت هي لا فيتاس اللي غادي توصل بور تي انفيني. بور تي انفيني اشنو عندي؟ لا فيتاس تولي كونستونت. الا كانت لا فيتاس كونستونت هاد الديريفي هذا كيولي نول، وبالتالي تتولي عندي ا موان بي هنا واحد الان زيد واحد الان هنا واحد الان باردون جي اوبليي هاد الان هادي. الا ولات عندي تتولي عندي دونك ان ايكال زيرو، دونك جو بو كالكولي الفيتاس ليميت. فوالا هي هادي لا فيتاس ليميت هي ا ديك لا كونستونت هادي مقسوم على بي. الا جيت عوضت لي فالور دو ا و بي اللي صدت قبيله غادي نصيب هذه هي لا فيتاس ليميت. دونك سيت اون فيتاس اللي متعلقه بالجي وبالكوفيسيون دو فروتمون وبلا ماس ديال هذاك لوبجي ولا ماس ديبلاسي ديال هذاك الفلويد داكوغ. دونك هذه هي سميت هنا بور ان تيغال 1 هي هذيك، و بور ان تيغال او غيكون عندي واحد الغاسين تو سامبلوم. لو طون كاركتيرستيك اتونسيون راه هنا واحد القضيه بشكل هنا فاش تكون ان تيغال 2 هذا لونيتي ديالو كتختلف. عنده اونيتي فاش تكون ان تيغال او 2 باردون، وعنده اونيتي فاش تكون ان تيغال 1. كاينين تردوا البال لان شي واحد غادي لو طون كاركتيرستيك حتى هو كيمكن ليا نديرو. كنجيب تي ايكال زيرو لان شوف الكراف تي ايكال زيرو كنجي كنعوض في تي ايكال زيرو. دونك تي ايكال زيرو هنايا عندي هنا دلتا في يعني في نقدر نقول في ليميت موان زيرو وندير تي هنايا هي طو. فوالا دونك في ليميت موان زيرو طو موان زيرو فوالا وتتخرج ليا هنايا في ليميت سور طو تيغال في ليميت سور ا زيرو وتنصيب بيان سور. هادو هما لي غروندو كاركتيرستيك اللي عندنا. اعيد لي غروندو كاركتيرستيك عندي A0 اكسليراسيون انيسيال وعندي لا فيتاس ليميت وعندي طو. هما ثلاثه لي غروندو كاركتيرستيك اللي هما ان. دونك هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي فاش تكون ان تيغال 1 راه يمكن لينا نديرو لا سوليسيون، ولكن فاش تكون ان تيغال 2 راه مشكل. دونك داكشي علاش كاينه واحد لا ميثود تتسمى ميثود ديفيرونسيال دو لير. وهاد لا ميثود هادي راه هي الميثود علاش مبنيه الكالكولاتريس وعلاش مبني لورديناتور فاش كيبغي يدير لي كالكول. دونك كاينين كومبورت دو زيتاب دو كالكول كيل فو روبيري دون لو طون. سيت اون ميثود ايتيراتيف، شي حاجه كتبقى تعاود داكوغ. كنبقاو نعاودو باش نطلعو. دابا حنا بغينا نعرفو مثلا بغينا نعرفو لا فيتاس واحد لانستون تي. دونك اش كنديرو؟ كنقسمو لو طون اونتر تي اونتر زيرو اي لانستون مثلا غادي نبداو كوم سا مرحله بمرحله. دونك غادي نشرح وفي الاخر غادي نعطيكم الخلاصه باش تفهموا شنو الغرض. اول حاجه كنكالكولي لاكسيليراسيون انيسيال تي كالا زيرو. ها هي قلناها قبيله هي نعاودو. هاي لاكسيليراسيون سوزونتوندي انني عاطيني في زيرو شويه داك خدينا في زيرو هي زيرو. مثلا عطاونا واحد الفيتاس انيسيال بهذه كنكالكولي. دابا عندي ا زيرو ا زيرو وعندي في زيرو، دونك يمكن لي نكالكولي في 1. كيفاش كندير؟ كنجي لانستون تي 1 اللي هي تي زيرو بلس دلتا تي. هاد في 1 شنو هي في ا لانستون زيرو بلس دلتا تي. دونك اش كنجي كندير هنايا بحال
بحال كان موينين A0 دلتا في سو دلتا تي هي في ان موان في 0 سو دلتا تي. بهادي كيمكن ليا نكالكولي في ان. لاحظ هنا في شنو هي A0 فوا دلتا تي بلس في 0. انا دابا كانت عندي في الاول A0 في 0، كانت عندي في 0 حسبت بها A0، من بعد جيت وحسبت في بهذيك في 0 A0 في 1، وكان عقب نعاود العمليه. فانا فهمتي كنبدا نعاود العمليه ثاني. عندي دابا هذه في 1 كانت عندي في الاول في 0 صبت بها A0، دابا عندي في 1 يمكن لي نصب بها A1 هي غادي نجي ندير هنايا بدل ما ندير في 0 ندير في 1. ها هي صبت A1. نجي ثاني نكالكولي في 2. يلاه اش غندير؟ يلاه فكروا معايا شويه. عندي A1 ها هي، كنجي ثاني كنعاود نكتب A1 هي دلتا في على دلتا تي، وتندير في 2 موان في 1 سور دلتا تي شيا، وكنصيب في 2 هي في 1 بلس A1 دلتا تي. سي فاسيل داكوغ. كنجي ثاني وكنحسب كنحسب A2. اللي كنحسب A2 ثاني بنفس العمليه كنبقى نعاود. اذا غادي نلخص في هذا الجدول. اذا في الاول عندي في 0، من في 0 كنحسب A0 بهادي. ملي كنحسب A0 كنجي كنعوضها هنا كنصيب في 1. ملي كنصيب في 1 كنحسب بها A1. ملي كنحسب A1 كنعوض هنا كنحسب في 2. كنحسب في 2 كنحسب بها A2. اذا في الاول دائما تتكون عندي لا فيتيس انيسيال. هادي راه معروفه، تيقول لك الفيتيس انيسيال بديه باش بدينا. تحسب A2 كتجي ثاني لا سميتو تبقى العمليه كتعاود. فهمتي كتبقى العمليه كتعاود، وبالتالي يمكن لي نعرف مثلا الفيتاس في واحد لانستون دوني. اذا وعندي هاد الدلتا تي تسمى لو با، وقد باش نكون بريسي، باش تكون لا بريسيزيون كبيره كنصغر لو با باش تكون لا بريسيزيون يعني الدقه بحال قلتي الدقه ديك يعني ديك لا بريسيزيون باش تكون قليله كنكبر لو با. اذا وبالتالي فاش نصغر لو با كنكثر من العمليات. وهذا هو المساله، هذا هو علاش بني دوك لي لوجيسيال وديال الكالكول الى اخره. اذا راه هاد القضيه هادي راه يمكن لينا نبروغراميوها في الاورديناتور، وبالتالي كنقولوا ليه يعطينا. هذه العمليه اللي كدير الكالكولاتريس واللي بي سي الى اخره. فوالا دونك فوالا سي كوم سا. بطبيعه الحال في الاول كنكالكوليو ا و بي و ان كتكون معروفه وبهذه العمليه. من بعد ان شاء الله غادي ندير واحد فيديو قصير ديال هاد السيميلاسيون هادي في سو فورم دو سيميلاسيون اللي غادي تبقاو تشوفوه باش تعقلوا على هاد المراحل هادو. فهمتي؟ اذا اعيد دائما تنبدا بفي 0، في 0 تنطلع على A 0، من A 0 تنمشي لفي 1، في 1 تنمشي ل A 1، من A 1 تندوز لفي 2، من في 2 ل A 2 الى اخره، وكنبقى غادي. داكوغ. دونك سي اون مانيير ايتيراتيف كي سو ريبيت، بحال داكشي ديال الريكورونس ديال المتتاليات اللي كنبداو نحسب. كتكون عندي A U0 كنعقب نحسب بها U1، U1 كنحسب U2 وكنبقى طالع. داكوغ. 4 شيت ليبر فيرتيكال ليبر ديفينيسيون. دونك كنعتبر واحد السوليد اون شيت ليبر كي سومي ا 100 بوان. اذا هو ساقط كوم سا، سقوط حر ليبر يعني كاينه على البو. هذه هي باش عقل اون بو ايتوديي لا شيت ليبر كي بارفيتمون ليبر. دونك هنايا ما نون فا نيغليجي الفروتمون دو لير، وغادي نيتوديو هذا سميتو. On applique la deuxième loi de Newton. Donc voilà, donc كاين عندي على البوا. دونك من هنايا عندي ام جي تيكالا ام ا. دونك يمكن لي نسامبليفي ام مع ام تتبقى لي جي تساوي. دونك داكشي اللي قلت لكم قبيله لاكسيليراسيون، هادي راه اكسيليراسيون كنا نسميوها اكسيليراسيون بيزونتور. دونك هادي عندها لونيتي نيوتن على كيلوغرام، وعندها دابا لونيتي متر على سكوند وكار. دونك الا شتي هادي ولا هادي ما تخلعش، كنتي عارفها وحده. دونك دابا عرفنا بان سي اون اكسيليراسيون. دونك هاد لاكسيليراسيون نديرو لا بروجيكسيون. هنايا اتونسيون، هنا اعتبرنا لاكس نازل، دونك تندير بلوس. الا كان لاكس طالع كندير موان. داكوغ. هنا في البروجيكسيون كندير بلوس. دونك وكندير لانتيغراسيون. دونك سا سي اون كونستونت. دونك الا بغيت لا فيتاس غنضرب في تي بلوس لا فيتاس ا تي ايكال ا 0 في 0.
ولا بغيت زيد كنعقب نانتيغري ثاني لا فيتاس، لان لا فيتاس هي لا ديريفي ديال دي زد على دي تي، وكنصيب سكون ابل ليكواسيون اورير. هادي سي تري امبورطون ليكواسيون اورير. دونك اش كنشوف ان بعد الموفمون بويسك ا ايت اون كونستانت سي اون موفمون ريكتيلين يونيفورميمون اكسيلير. داكور، سي موفمون ريكتيلين يونيفورميمون اكسيلير. و Z0 هو لا كوت تي ا تي ايكال ا 0، و V0 سي لا فيتاس انيسيال، و G سي لا بيزونتون. كنشكر الانتباه ديالكم، كنجدد الدعوه ديالكم الى تشجيع هذه القناه اللي كتستمر، وشكرا والى اللقاء. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the